السلام عليكم ورحمة الله. معكم الحسن أبو الخير. في الفيديو ده إن شاء الله تعالى هنتعلم مع بعض كيفية عمل يوزر فورم فيه أزرار السابق والتالي والصف الأول والصف الأخير. في البداية هروح إلى الديفلوبر أو المطور ومن ثم إلى محرر الأكواد، وهنا أنا أدركت يوزر فورم بالفعل. اليوزر فورم ده عاوزين نعمل فيه الزرار السابق والتالي والصف الأول والصف الأخير، ولذلك هقوم بإظهار التول بوكس أو صندوق الأدوات، وهاجي من هنا أدرج كوماند بutton وارسمه هنا بالشكل ده كده، وهقف عليه بالشكل ده، وهاجي هنا من الخصائص وأسميه وليكن CMD First. أما في الكابشن الخاص به هسميه الأول، ومن الفونت هخليه بولد وأقول له أوكي. بعد كده هقرر الزر ده كنترول سي كنترول في، ومن النيم هسميه CMD Previous يعني السابق. أما الكابشن هسميه السابق، ثم أضغط كنترول في بحيث أقرر الزر مرة أخرى، وكنترول في علشان أقرره مرة أخيرة. بالنسبة للزر الثالث هيكون خاص بالتالي، لذلك هسميه CMD Next، ومن الكابشن هسميه التالي. أما الزر الأخير هيكون خاص بالصف الأخير، لذلك هسميه CMD Last، ومن الكابشن هسميه الأخير. بالطبع لكي تعمل هذه الأزرار لابد من البحث عن البيانات، يعني لازم أبحث عن بيانات معينة وبناء عليه أجيب البيانات السابقة لهذه البيانات أو البيانات التالية لها. ولذلك هرجع إلى شيت الإكسل وهاجي هنا أكتب دالة ماتش. هنا أنا هبحث بالكود أو بالرقم، لذلك هقول له يساوي ماتش. هيقول لي اللوك اب فاليو أو أنت بتبحث عن إيه؟ هقول له أنا ببحث عن القيمة الموجودة في الخلية I1. بعد كده هقول له النطاق اللي ببحث فيه هو العمود A لأن ده العمود اللي فيه الرقم. بعد كده هقول له exact match وأقفل القوس وأضغط Enter. طبعا هيقول لي إن إيه؟ لأن حاليا ليس هناك أي قيمة يبحث عنها، ولكن لو افترضنا إن إحنا بنبحث عن الكود 101 فهقول له 101 واضغط Enter، فهيقول لي إن الكود ده موجود في الصف رقم 2. ولاحظ إن أول صف فيه بيانات عندي هو الصف رقم 2، ولذلك هكتب في الخلية Q1 هكتب 2، وهنستخدم الخلية دي أو الرقم ده دلوقتي. طبعا الصف الأول فقط هو اللي بحدده هنا، أما الصف الأخير هنحدده عن طريق الكود. هرجع مرة أخرى إلى محرر الأكواد، وهاجي هنا في التكست بوكس رقم 8 وهكتب كود البحث، فهقف عليه واضغط دبل كليك فهيدخلني لحدث التشنج. ممكن اختار من هنا حدث الافتر ابديت. في البداية هقول له القيمة اللي انا هكتبها في تكست بوكس 8 هيتم كتابتها بشكل تلقائي في الخلية I1، طبعا علشان في الخلية J1 يجيب رقم الصف الخاص بهذا الكود. فهرجع الى محرر اكواد وهقول له sheet 1 دوت range وافتح قوس وبين علامتي تنصيص هقول له I1 dot value equal me dot text box 8 اللي هو التكست اللي فيه عملية البحث dot value. بعد كده هعلن عن متغير هقول له dim وليكن L search as integer. طيب ايه هو ال search؟ هقول له ال search equal sheet 1 dot range وافتح قوس وبين علامتي تنصيص اقول له الخلية J1 اللي هي الخلية اللي فيها دالة match dot value. طيب بالشكل ده احنا جبنا رقم الصف، عاوزين نجيب البيانات الخاصة بالصف ده، وهيجيبها هنا في التكست بوكس من أول تكست بوكس 1 إلى تكست بوكس 7. أما بالنسبة للأعمدة فهي الأعمدة من العمود A إلى العمود G على التوالي. لذلك هرجع إلى محرر أكواد مرة أخرى وهاجي هنا أقول له me dot
text box 1 دوت value يساوي sheet 1 دوت sales، وافتح قوس. هيقول لي الرو اندكس، هقول له ال search اللي هو رقم الصف اللي انا ببحث فيه. اما العمود هيكون العمود A دوت value. وبالطبع بقرر الكود ده بعدد الخلايا اللي عندي، ولكن بغير في رقم التكست بوكس وبغير في رقم العمود بحيث يكون الكود بهذا الشكل. دلوقتي لو عملت رن وبحثت عن كود معين وليكن 102 وقلت له انتر، لاحظ ان جاب لي كل البيانات الخاصة بهذا الكود. دلوقتي بقى عاوزين لما نضغط على زر الأول يجيب لي أول صف فيه بيانات ويجيب لي البيانات الخاصة به في التكست بوكس. هقفل اليوزر فورم وهرجع مرة أخرى إلى محرر أكواد، وهنا هقف على أول زر اللي هو CMD first. وطبعا قلنا إن أول صف هو الصف رقم 2، يعني قيمة الخلية كي 1. لذلك هرجع إلى محرر أكواد وهقف على زر الأول واضغط دبل كليك. هقول له ديم وليكن ال first as integer، ال first equal sheet 1 دوت range، وافتح قوس وبين علامتي تنصيص هقول له قيمة الخلية key 1 دوت value. بعد كده هكتب نفس الكود ده، فهقول له me دوت text box 1 دوت value equal sheet 1 دوت sales، وافتح قوس. هيقول لي ايضا الرو اندكس، هقول له ال first. اما العمود هيكون العمود A دوت value. تمام بالشكل ده. وبطبيعة الحال بقرر هذا الكود بعدد الخلايا اللي عندي، ولكن بغير في رقم العمود وبغير في رقم التكست بوكس بحيث الكود يكون بهذا الشكل. تاني زر معانا هو زر السابق. هقف على الزر واضغط دبل كليك. هنا لكي اكتب الكود الخاص بالبحث عن البيانات السابقة هعلن عن 3 متغيرات، ولكن في البداية هقول له sheet 1 دوت range وافتح قوس واقول له الخلية I1 دوت value equal me دوت text box 8 دوت value. طبعا الكود ده مهم جدا لان لازم دالة ماتش تكون لها قيمة معينة، لانه بناء على هذه القيمة هيتم معرفة الصف السابق له. يعني لو انا واقف في الصف رقم 3 فلما اضغط السابق يجيب الصف رقم 2، ولما اضغط السابق يجيب الصف رقم 1، وهكذا. ولذلك لابد من اضافة شرط اخر وهو كالتالي. هقول له f me دوت text box 8 دوت value يساوي فراغ then من ثم msg box من ثم جيب لي رسالة طبعا نوعها VB critical وعنوان الرسالة. تعال الأول نقفل الشرط، هقول له shift كاف وأقول له exit sub. طبعا الشرط ده شرط استثنائي، يعني إذا تحقق الشرط، يعني لو كان تكست بوكس 8 فارغ من ثم يجيب لي رسالة محتوى الرسالة برجاء البحث عن بيانات معينة. أما عنوان الرسالة تنبيه. تاني حاجة هعملها داخل الكود هو الإعلان عن 3 متغيرات. فهقول له ديم وليكن first، بعد كده فاصلة وأقول له LR1، بعد كده فاصلة previous row يعني الصف السابق as integer. طبعا الفيرست اللي هو أول صف فيه بيانات اللي هو محتوى الخلية كي 1، وطبعا هنعرف ليه استدعينا هذا المتغير. فهرجع إلى محرر أكواد وأقول له الفيرست equal sheet 1 دوت range
وافتح قوس واقول له الخلية key 1 dot value. اما ال LR1 اللي هو محتوى دالة ماتش او الخلية J1، لذلك هقول له ال LR1 equal sheet 1 dot range وافتح قوس واقول له الخلية J1 dot value. طيب ايه هو البريفيوس رو او الصف السابق؟ وهو ده اللي احنا عاوزينه. الصف السابق بيساوي الصف الحالي ناقص 1، او بمعنى اصح بيساوي ال LR minus 1. لذلك هقول له البريفيوس رو يساوي LR1 minus 1. دلوقتي هكتب الكود الخاص بالبحث عن البيانات السابقة، ولكن قبل ما اكتب الكود ده هقول له شرط مهم جدا. هقول له if البريفيوس رو، يعني لو كان الصف السابق أقل من اللي هي شيفت واو، لو كان أقل من الفيرست، يعني لو كان أقل من أول صف، زن مسمى جيب لي رسالة. طبعا نوعها هيكون VB critical، وطبعا عنوانها، وطبعا هقول له شيفت كاف واقول له exit sub، يعني اذا الشرط ده لم يتحقق كأن شيئا لم يكن. هقول له عنوانها الاول تنبيه، اما محتوى الرسالة لا توجد سجلات سابقة. بعد كده هكتب الكود الخاص بالبحث عن البيانات السابقة، وهو نفس كود البحث الطبيعي. فهقول له me.textbox1.value equal sheet1.cells وافتح قوس. هنا هيقول لي ايه هو الرو اندكس. هقول له الرو اندكس هو البريفيوس رو اللي هو الصف السابق، اما العمود هيكون العمود A dot value. ثم اقرر هذا الكود فاقول له كنترول C واقول له كنترول V، ولكن هغير في رقم التكست. هقول له تكست بوكس 2، وهنا هقول له 3 4 5 6 7. اما العمود هخليه العمود B، وهنا العمود C وD. إذن هو ده الكود الخاص بالبحث عن البيانات السابقة. طيب تعال نكتب الكود الخاص بالبحث عن البيانات التالية. هو نفس الكود ده مع اختلاف بسيط. في البداية هاخد أول سطرين هاخدهم كوبي، وهقف على زر التالي وهضغط دبل كليك وأقول له كنترول V. وبنفس المنطق هعلن عن 3 متغيرات، فأقول له ديم وليكن LR2 فاصلة next row فاصلة last as integer. أول حاجة ال LR2 هي عبارة عن محتوى دالة ماتش، فأقول له LR2 equal sheet 1 dot range وافتح قوس وأقول له الخلية J1 dot value. تمام. أما النكست رو هو عبارة عن الصف الحالي زائد 1، فهقول له النكست رو equal LR2 زائد 1. أما اللاست هو عبارة عن آخر الصف فيه بيانات داخل الشيت، لذلك هقول له اللاست equal sheet 1 dot range A وليكن 1000 واقفل القوس دوت اند وافتح قوس مرة أخرى واختار اكس ال اب واقفل القوس واقول له دوت رو. بعد كده هكتب الكود الخاص بالبحث عن البيانات التالية، ولكن بنفس المنطق زي ما عملنا في كود السابق. عملنا شرط استثنائي، قلت له لو كان الصف السابق أقل من أول صف فجيب لي رسالة. بنفس المنطق هقول له هنا لو كان الصف التالي أكبر من آخر الصف فيه بيانات، يعني لو افترضنا إن آخر الصف فيه بيانات هو الصف رقم 10، فلو كان الصف التالي أكبر من 10 فيجيب لي رسالة إنه لا توجد سجلات تالية.
فهقول له if next to أكبر من اللي هي شفت زين اللاست زن من ثم، وأقول له MSG box يعني جيب لي رسالة. أول حاجة محتوى الرسالة، نختار نوع الرسالة VB Critical وطبعا عنوانها، وهقول له Shift كاف وأقول له Exit Sub. هقول له عنوان الرسالة تنبيه، أما محتوى الرسالة لا توجد بيانات أخرى. بعد كده هكتب الكود الخاص بالبحث عن البيانات التالية، فهقول له me.textbox1.value equal sheet1.sales وافتح قوس. بنفس المنطق هيقول لي ايه هو الرو اندكس، هقول له الرو اندكس هو النكست رو يعني الصف التالي، اما العمود هيكون العمود A دوت value. وطبعا هكرر الكود ده، هقول له كنترول سي واكرره بعدد الخلايا اللي عندي، ولكن طبعا بنغير في رقم التكست. هقول له تكست بوكس 2 وهنا اقول له 3 وهنا اقول له 4 5 6 7، وهغير في رقم العمود، فهقول له العمود B والعمود C D E F G، بحيث الكود في النهاية يكون بهذا الشكل. آخر كود معانا هو الكود الخاص بالبحث عن الصف الأخير، فأقف عليه واضغط دبل كليك، وهنا هعلن عن متغير يجيب لي آخر صف فيه بيانات، فأقول له ديم وليكن last as integer. هقول له last equal sheet1.range وافتح قوس واقول له وليكن الخلية A 1000.end وافتح قوس واختار XL up واقفل القوس .row. هقول له بنفس المنطق me.textbox1.value equal sheet1.sales وافتح قوس واقول له الرو اندكس هو last، اما العمود هيكون العمود A دوت value. وبنفس المنطق بكرر الكود ده بعدد الخلايا اللي عندي، ولكن بغير في رقم التكست وبغير في رقم العمود. إذن هي دي الأكواد الخاصة بأزرار السابق والتالي والصف الأول والصف الأخير، ولكن للأسف أثناء كتابة كود السابق وكود التالي وقعنا في خطأ جسيم، وهو إن المفروض في زر السابق وزر التالي المفروض دالة ماتش تقرأ من تكست بوكس 1 وليس من تكست بوكس 8، يعني تقرأ من التكست اللي فيه الكود الحالي، وطبعا لأن احنا بنبحث بالكود. لكن لو حضرتك بتبحث بمعيار آخر وليكن الاسم، فتخلي دالة ماتش تقرأ بناء على هذا التكست. ولذلك هأتي في السطر الثاني من كود السابق وهقول له بيساوي تكست بوكس 1 وليس تكست بوكس 8، وكذلك الأمر بالنسبة لكود السابق هقول له بيساوي تكست بوكس 1. دلوقتي هقفل محرر أكواد وهاجي هنا من insert هعمل إدراج لبطن وهاجي رسمه هنا، ومن الخصائص هسميه اسم معين وليكن هسميه الفورم. بعد كده هقف على الفورم واضغط دبل كليك وهقول له اظهر لي اليوزر فورم اللي فيه الأزرار اللي هو user form 1.show. دلوقتي لو قفلت محرر أكواد وألغيت الديزاين مود، في البداية لو حضرتك لاحظت هتلاقي إن البيانات عندي بتبدأ من الكود رقم 101 وآخر كود هو الكود رقم 118. لذلك لو ضغطت على الفورم وبحثت عن كود معين وليكن الكود رقم 110 وقلت له انتر، هيجيب لي كل البيانات الخاصة بالكود ده. طيب لو ضغطت على السابق، لاحظ ان جاب لي البيانات السابقة له. لو قلت السابق جاب لي البيانات السابقة له، السابق جاب لي البيانات السابقة له، وهكذا لحد آخر صف فيه بيانات. لاحظ ان ده أول صف فيه بيانات اللي هو الكود رقم 101. لو ضغطت على السابق هيقول لي لا توجد سجلات سابقة. لو بحثت عن كود آخر وليكن الكود رقم 115 وقلت له انتر، بعد كده ضغطت على التالي هيجيب الكود رقم 116، التالي الكود رقم 117،
لحد ما يوصل لآخر صف فيه بيانات. طيب لو ضغطت على التالي هيقول لي لا توجد بيانات أخرى. طيب لو عاوز أعرف أول صف فيه بيانات هضغط على الأول فهيجيب لي أول صف فيه بيانات، ولو قلت له الأخير هيجيب لي آخر صف فيه بيانات. كان معكم الحسن أبو الخير.